خابرتني حجية تريد الجقمه، قالت لي الحقني جبار عضلة فدوى اروح لك، سيارتي عطلانه ما عند احد يسحبها. قلت لها تدللين. اخذ سيارتي المجكنمه ورحنا على اقرب جراج مثل ما تشوفون حتى ناخذ السيارة هاي الكبيرة، نروح نجيب سيارة حجية تريسي الجقمه. وفعلا صعدنا وهي تسولف لي تقول والله التقاعد ما يكفي وابو الجهال يضربني يومية واريد اتطلق من عنده. ظلت تلغي هواي وتقول سويت دورمه ذاك اليوم وما عجبته يريد بريان. المهم بهاي الاثناء دخت ودعمت اثنين، قلت يلا ما يخالف. المهم وصلنا وباوع لك السيارة مالتها جيب 2022 اصلية. قلت لها الكذابه صار ساعة تشكين وانت هاي السيارة قاعدة يا معود لا تحسدني بس شوفها عطلانه. قلت لها المهم ما يخالف، ولا اقول لك ولا تقول من قد ما تلغي براسي قوة رفعتها. ومشينا دا اودي لها للطريق. قلت ها افكر بالطريق ايش قد راح تعطيني، مو اقل من 5000 دينار اخذها. وفعلا طببت لها بالجراج قوة، يعني مهمة كلش تعبانة، مهمة كلش تضوج. واخر شيء وصلت، وبعد هاي المشاكل والمصايب جاني واحد يتعارك وياي ليش وشلون ما ادري شو، دروح خل اطلع بيك القهر مال حجية ريس الجقمه اللي ما انطتني حتى.